مرحبا، كيفكم؟ أنا سارة من قناة سارة مون. اليوم رجعت لكم فيديو جديد، واليوم بعرف إنه متأخرت عليكم، يعني هيك ضليت ما أصوركم، بس خلص رجعت لكم. رجعت لكم. المهم سارة عملتكم مفاجأة كتير حلوة، استنوها عشان تفرجيكم. طبعا سارة من حماسها من بعد تفرجيكم بدها تصور لكم، صح؟ اه والله. يلا واحد ضليتني هيك بضلني افرجيهم؟ لا هنيك بس نوصل. okay بتشوفوها كثير، يعني هتتصدموا. انا حاسه حالي اشتريت شغله كثير حلوة، يعني كنز. احلامها. كنز كنز كنز. جاهزين؟ جاهزين. واحد، اثنين، ثلاثة. أخيرا أخيرا هلا رح أورجيكم المفاجأة. جاهزين؟ خلينا نحكي لهم شوي. سيارتي حكيتي. سارة بتقولي هاي سيارتي ماما، عشان سريع كثير، يعني تيجي قد السيارة. هاي أول سيارة سارة بتمتلكها. إلها مفتاح، إلها مفتاح وإلها كل شيء، والله كثير حلو. فيها بلوتوث صح سارة؟ نحط فيها أغاني. أشوف كل بلوتوث؟ لا لا ما بدنا أغاني، وين تليفونك أصلا؟ okay ما بدنا أغاني هلا. طب شعلينا الضوء الأمامي، الدنيا هلا بتاكلي مخالفة. أيوه هيك يا عيني عليكي. يلا يلا. الله يحميها يا رب. قلت لي ماما لا هاي أول سيارة لإلي، هاي سيارة، بتقولي هاي سيارة مو إلها مفتاح، فهي السيارة. وقعت وقعت يا وقعت. سارة على الحفف ابعدي، هاي بتوقعك، ابعدي عن الحفف، هاي بتوقعك اللي هون. يلا مو مشكلة عادي ماما، تعيشي وتاكلي غيرها عادي عادي. وجعتك؟ عادي، اهالينا هيك كانوا يقولوا لنا عادي ماما عادي. يلا روحي. تعالي هون هون لا تيجي هون هون لانه كله بيوقع. يلا روحي. انا غلط عشان كنت عم بلف. بقى شفتك، ديري بالك. يلا تعالي اتحداك تسبقي. انا اسبقك؟ انا اسبقك؟ لوني لابسه هذا بنطلون كنزه كنت ما شاء الله شدي وزني انا. طيري طيري روحي روحي. حسسني 90 كيلو، حسستني وزني 100 كيلو انا. يا سوسو لقيت لي مكان، برافو عليها. شوفوا شو جبت لسارة، جبت لها stand عشان تحط تليفونها. يا عيني يا سوسو اخر دلال. خلص سيارة سيارة لا محال، عن جد سيارة سوسو، عن جد سيارة. شوف معها أضوية، عن جد معها أضوية معها كل شيء. شوفوا تليفونك وين؟ بالشنطة. معقول عشان انا بسرع كثير. ما بيوقع، مو ماكن. ها مكنت لك اياها هيك. عن جد ماكن؟ ماكن. ها هيك شديت لك اياها مضبوط، ما رح توقع. بس هاي كيف؟ بتقدر بتقدري تساوي. عادي. شو انا اذا بدي brake يعني سرعت كثير. brake هيك الوضع تمام. طب هادي اخذ لفة شوي اشوف. شوفي سارة كيف صارت. يا عيني شغلي لهم البلوتوث. شو؟ شغلي لهم البلوتوث خليهم يشوفوا. خدي البسي جاكيتك عشان ما تبردي. يلا البسيه ماما. ان شاء الله ما يوقع يا رب. ما بيوقع ها، بس انتي يعني ضلك ايش محتاطة مركزة معه. ما بيوقع ماما لا تخافي. خايفة على التليفون. الجو اليوم بجنن كتير حلو، امبارح كان شوب بس اليوم حلو. يلا شبكي لهم ماما. wow ما شاء، مو قلت لكم سيارة ما شاء الله، سيارة سيارة. علي علي الله. قمة سعادتها سوسو. يلا سوقي اشوف. يلا لفي لفة. خايفة على التليفون أكثر من أي شيء تاني. هناك بقول. عايشة وسهلا. شو كيف الوضع معك؟ حلو. عن جد؟ شفتي جبت لها يا عيني، جبت لها اياها هاي لسارة. ما توقعت تجيبيها. جبتها لاني عرفت انه رح تكوني حابة، بس مش عارفة وين بدك تحطي التليفون، صح؟ قلت بدل ما يوقع منها بجيب لها اياها. انا كنت لما كنت هاي كنت احطه هون وخلص. ومشان يوقع وما تحسي عليه، صح؟ صح؟ انا بعرف. بعدين ماما تقعد تبكي. اسوي لكم دورة؟ يلا اعملي لهم دورة تفحيطات، يلا فحطي اشوف. اسري اسري فحطي، بس لا توقعي تقلبي، لا تدوخي. الله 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 يحميكي يا سوسو. هي وقعت البنت. الله يحميكي يا سارة، الله يحفظك يا أمي ويرضى عليكي ويحن عليكي يا سارة. ماما ما دختي حبيبتي؟ ما دختي؟ أنا دخت عنك. سارة أعطيني دور، أعطيني دور. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بوشار؟ بوشار. okay فتحت واحد ما اخذت، اكلت نصين. كلي انت الباقي، خدي كلي البقية انت. okay اسمعي. طيب؟ يعني مش زي تبع البيت، بس okay يعني ماشي حاله. طيب ماشي حاله، كله زيت بس، صح؟ لا حسبته ما بزبط. اول شيء الك انك تحطيه هون بهاد، هادي اقول لك حطيه هون. لا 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 ما بدي شنطة. خلص ايوه هيك امسكيه، خلص انتهى. سارة تعالي اقول لك، شربتي مي؟ بدك مي؟ بدك مي؟ اطفي الضوء هذا عماني. ايوه هيك الله يرضى عليكي، بشوفك قربي لعندي اكثر. شربتي مي؟ لا. بدك مي؟ طيب كيف الاوضاع عندك؟ تسمحي لي بشوطة اخذ دورة؟ عادي. عادي؟ تسمحي لي؟ يلا قومي، بس ما بزبط. هيك خلصنا الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم سيارتي وعجبكم الفيديو. لا تنسوا تعملوا. شوفوا محلاها. شوفوا شوفوا سارة شو جايبة للمفتاح، مفتاح سيارتها. طلعوا طلعوا يا عيني. عم بسوي سباقات مع ناس هيك تش تش، مين بسرع انا ولا عن جد؟ ومين بفوز؟ مين فاز؟ انا. انتي؟ يلا فرجيني، يلا قولي لهم اعملوا like share subscribe. Bye. Bye. Like و share subscribe. يلا bye. Like و share و subscribe. يلا bye مع دراجتي النارية. يلا bye.